Hello everybody، نرحب بكم في فيديو جديدة. ونروح تشوفوا كيفاش درنا جولة كاملة في AZ Mall الموجود في ولاية وهران، اللي يعتبر أكبر مول في قارة إفريقيا. شوفوا، كنا وصلنا، كان كاين شوية غاشي بصح ماشي بزاف. دخلنا اول حاجة عند لي بيعوا les baskets، لقينا Nike، bien sûr Adidas. كانوا كاينين des marques تماك، كانوا دايرين promotion 30%، 40%، كل basket وكيفاه. même لقينا هاد les survêts، شوفوا شحال شابين، كانوا كاينين بزاف les couleurs، ال rose، ال noir، ال gris، ال vert، يديروا 600 mille، ناقصينهم 40% من ال prix تاعهم الحقيقي. من بعد هنا كنا ندورو، لقينا بزاف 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 اجواء شابين. Bien sûr رحنا directement عند الياس Bijoux الغني عن التعريف، toujours toujours يجيب صوالح شابين و à la mode، فهمتو؟ تماك vraiment صوالح هو كانوا كاينين بزاف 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 des brands هكا غير صغار دايرين تماك les produits تاعهم، يعطونا اكثر معلومات وش ملاح باش نقدروا نشروهم. Même كانوا كاينين هاد les ballerines شحال شابين تاع شانيل، شفتو شحال شابين؟ Déjà فكروني بانين ستارز parce que هي اكثر وحده تحب هاد النوع من les ballerines. شوفوا هنا كانوا كاينين les mules تاع Hermès، بابيت، les sacs، كلشي كان perfect، صيكان تاع ديور، كلشي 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 كان تماك واو. كان العرايس اللي حابين يشرو et tout راهم عندهم vraiment collection بزاف شباب. شوفوا داشت ال talon شحال شباب، كان كاين في ال burgundy وفي ال noir وفي ال blanc، كاع شابين. بعدها رحنا دخلنا باش نشرو بارفان، كاين هنايا Libre، Prada، Hermès، Dior. فهمتو؟ تما كان كاين بزاف تشكيله واسعة من les parfums، سواء تاع النساء ولا تاع الرجال، فهمتو؟ ايا من بعد رحنا دخلنا هنا عند اللي يبيعوا القش، Kiabi، Stradivarius، كاع les marques دخلنا لهم تماك، درنا نديرو جولة نشوفو واش كاين قش. شوفوا هاد الصيكان شحال شابين، ما قدرتش نتخطاهم من كثرية لي شابين. شوفوا هذا شحال صغرون، انا على حسب برك الحجم parce que انا نحب هذوك الصيكان الصغار وماشي الكبار بزاف، الكبار نحسهم vraiment صامتين. Les prix تاعهم كيما هذا البنفسجي كان 245,000، même ال jaune 245,000، هادو غير كيف كيف. هذاك تانيك الصغير كيف كيف 245,000. بالنسبة لهذا ال noir يدير 395,000. كانوا كاينين زعما دايرين des promotions mais شوية كان زايد le prix، يعني الا ديتو من عندهم بزاف صوالح قادرين ينقصوا لكم. Voilà، كيما راكم تشوفوا نتوما على حساب الذوق تاعكم. تما كانوا عندهم des couleurs متكررين. شوفوا هاد الصيكان شحال حبيتهم، شريت واحد بلا ما نخمم من كثر لي شابين بزاف بزاف تاع الكروشي. هي ومن بعد ما شرينا كنا خرجنا ودرت لكم جولة تماك في داك المول. شوفوا شحال كبير، قلت لكم فيه déjà 4 تاع les étages، l'étage كامل الاخراني فيه الماكلة وفيه les jeux. من بعد رحنا الفقرة bien sûr المميزة كامل، دخلنا باش نروحو نلعبو شوية les jeux، فهمتوا؟ دوك الاجواء اللي vraiment هايلين. مع دخلنا directement كنا شرينا من عندهم une carte. شوفوا هاد la carte شغل اللي فوت عليها عام صاي تكمل، خاصكم تشرو واحدة اخرى جديدة. Voilà، دخلنا هنا، déjà كنا جينا من قبل parce que كل عام نجيو، جددنا la carte تاعنا وعمرناها بدراهم وتقدروا تلعبوا اي jeu، برك تدخلوا la carte تخلصوا تلعبوا اي jeu. لعبنا vraiment بزاف تاع les jeux. انا هاي ليك la carte، انا toujours هاد اللعبة toujours نخسر فيها، نخسر هكاك دراهم وما نقدرش نربح، مستحيل. المهم لعبنا بزاف تاع les jeux، استمتعنا vraiment تبارك. هذاك النهار vraiment ما غاديش ننساه، كنا en famille et tout. شوفوا كاين شحال من فرع تماك بصح تتمشى نفس la carte. وهنايا وصلنا باش نروحو نتعشاو. بغيت نقول لكم بلي ميكا بيتزا ما كانتش حله في AZ Mall ودروك راهي حلت، déjà عندها واقيلا 3 jours ولا 4 jours ملي حلت. By the way، بزاف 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 بنينه البيتزا تاعه، يعني لا يعلى عليها. La pâte تاعو بزاف هشيشه وبنينه والمعاملة vraiment حسنه تماك، روحوا عنده وما تخموش كامل. اصلا ميغا بيتزا معروفة بلا ما نهضروا عليها. وهنايا نقدر نقول لكم كمل نهاري وكملت حكايتي. بغيت ندير لكم كشغل هكا جولة عامه. والحاجة المليحه اني بالله حتى 12 تاع الليل تماك، اي وقت رواحو. By the way، نعطيه تقييم 8 على 10 وهكا كمل نهاري.